إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم، قناة الأستاذ عبد الخالق، قناة المعرفة والتنمية الذاتية والمواكبة النفسانية كذلك. ننهل من عدة حقائب علمية لنتطرق إلى عدة مواضيع تجود علاقاتنا المالية وبالتالي علاقاتنا الاجتماعية والعائلية وعلاقاتنا بشكل عام إن صح التعبير. إذا نجود الحياة العملية والحياة الاجتماعية بشكل عام، نجود علاقاتنا بنفسنا نحن كذلك كأشخاص. كما لا يخفى عليكم، فهذه المرة كذلك سنتطرق إلى درس جديد من دروس اللغة الإيطالية، لأن هناك سلسلة سلسلة اللغة الإيطالية. إذا من خلال هذه السلسلة اليوم سنرى درس gli ausiliari essere e avere. إذا i verbi ausiliari della lingua italiana اللي هي أفعال الكون أو فعل الكون وفعل الملكية أو التملك اللي هو le verbe avoir être et avoir. مرحبا بكم، تابعوا معنا الدرس. إذن كما ترون إخواني أخواتي، i verbi ausiliari هذا هو العنوان. i verbi ausiliari هنا per ausiliari intendiamo quei verbi che oltre ad avere un significato autonomo possono essere utilizzati in combinazione con altri verbi. يعني هنا تيقول لك بأن هاد لي فيرب، هادي فيربي ausiliari اللي هما essere و avere. essere هو هذا كما قلنا فعل الكون، و avere كما يمكنكم رؤيته. المهم غنشوفوه من بعد. avere نو هنا avere هو هذا اللي هو فعل الملكية أو فعل التملك. أنا عندي شيء ما، أنا أملك شيئا ما. أوكي. إذا قالوا هنا بالإضافة إلى أنهم عندهم واحد السينيفيكاتو، هذا هو السينيفيكاتو أوتونومو، يعني واحد المعنى اللي هو ديالهم أوتونوم خاص بهم، تقدروا يستعملوا حتى في ان كومبيناسيوني اون كومبينيزون افيك دوطخ فيرب، مع دي فيرب وحدين اخرين، مع افعال اخرى تيتكومبيناو باش يكملوا جمل مفيده مع افعال اخرى. Gli ausiliari propriamente detti sono essere e avere. هما حدايا انا ما شفتهمش قبيله. دونك هما هادو sono essere e avere. إذن questi permettono la formazione di tutti i tempi composti. هادو قالك سيدي يمكنونا من لا فورماسيون تشكيل جميع الأوقات لي طون اللي تيكونوا كومبوزي، يعني تيكونوا مركبين. esempio راه ديما كنقول لكم اس تعني esempio. example مثال: sono andato, ho mangiato, hanno detto. ما معنى الجملة الأولى؟ sono andato أنا ذهبت. إذا هنا أنا استعملت فيه l'auxiliaire être اللي هو essere هذا، ولكن هنا راه مصرف، يعني أنا أتكلم عن نفسي. أنا ذهبت فعل الكون، أو mangiato
أنا أكلت، ولكن هنا ماشي تنقول أنا بحال هنا أنا ذهبت. هنا أكلت. أكلت كما لا يخفى عنكم في اللغات يعني اللي هي يعني الفرنكوفونية، فيها دائما يتم استعمال لوكسيليار اتر، ماشي بحال اللغة العربية أكلت السلام عليكم. فهمت؟ فهمتم؟ أما هنا عندنا في اللغة الفرنسية أو الإيطالية كذلك، أعتقد لغات أخرى اللي هي لاتينية، ضروري من هاد لوزيلياري افيري. او mangiato جي مونجي. اوكي، اذا او mangiato، او هو ما هي الا هاد الفيربو افيري مصرف في لا بريما بيرسونا ديل سينغولاري، لا بروميير بيرسون دو سينغوليي اللي هو انا، مصرف في يعني في داك الشخص او الاول في ثلاث شخصيات ديال المفرد، انا انت هو او هي. اذا او mangiato. هنا عطاونا مثال في لا تيرسا بيرسونا، كما ترون لا تيرسا بيرسونا ديل سينغولاري hanno detto. هم يعني هنا تعنيو لينا لا troisième personne de pluriel، لا تيرسا بيرسونا ديل بلورالي عفوا. إذا hanno detto، هنا hanno detto يعني قالوا. قالوا، هما قالوا. hanno detto. ضروري تنستعملو توجور الفيربو افيري اللي هو هنا او ولا انو. اذا لا اعتقد ان هنا في التحت ما مدايرينش لكم اوكي، لان نورمالمون يدرس للايطاليين، والايطاليين عندهم بزاف ديال لان لغتهم هذيك. انا كما اقول دائما كل يعني كل شعب او يعني كل بيبل تكون يعني منذ الصغر يعني يتعلم اللغة منذ الصغر، منذ يعني الطفل وهو يرضع لا زال في مرحلة الرضاعة يسمع ويسجل في ذاكرته. ثم إذا هما يعني كإيطاليين يعني دائما سيكونوا متفوقون عن إيطالي يتعلم الإيطالية، لا عمره ما غيكون في المستوى ديالو بحال أجنبي يتعلم اللغة الإيطالية. وهكذا دواليك بالنسبة لباقي دول العالم ولغات العالم. إذا افيري باش تفهموا هذه راه في البريزون في الحاضر. انا راه الدرس هذا راه شناه شنا وريتكم انا انت انا ايو انت تو هو هي لوي لاي نحن نوي. ياك مازالين عاقلين في ذاك الدرس اللي داز راه تطرقنا ليه في اي فيربي ترانزيتيفي، راه كنا شفنا بلا ما فاش وريتكم في واحد البليصه بالضبط من الفيديو طرقت فيها اي فيربي ريفليسيفي، هي فاش وريتكم ديك مي تي سي تشي في سي. متى تستعملوا هادو وقلت لكم راه تستعملوا مع هاد يعني هاد الصيغ او لا هاد لي برونومي بيرسونالي ديال من انا حتى هم. اذا نحن انتم فوي هي فو نوي فوي ثم هم لورو هم وهن اسي. بارك عليكم. دابا نتوما غير هادو حيت راه هنا كاين اسو اسا، كاين ابروفونديمنتي يعني كاينين شي حوايج معمقه شيئا ما غاديش نشوفوها دابا. نتوما بارك عليكم الى عرفتوا غير هادو راه ديجا لا باز وصحيحه، يعني لستم محتاجين الى من بعد ان شاء الله سنرى اشياء اخرى اللي هي
معمقة. اذا نبداو في تصريف الفيربو افيري اللي هو فعل الملكية. ايو او، تو اي. ردوا البال، راه ما تنقولوش هاي، هو هاي، لا، او اي يعني بحال ما كايناش هاد الاش نطقا. اخواني اخواتي، اذا لويلاي هو هي الا بقيتوا عاقلين دابا عاد شفناها هنا. او مانجاتو، ما قلت لكمش قبيله فاش كنت نشرح لكم هو مانجاتو، قلت لكم او مانجاتو. داكوغ، نكمل. اذا هو وهي تنقول لها noi abbiamo voi avete هم هن hanno. وهنايا كما ترون أو كما عفوا كما قلت هادو راه دو زن. داكوغ، إذا hanno. وهنا إلا عقلتو hanno detto، يلا قلتها لكم، قلت لكم قالوا، هما قالوا بالدارجة hanno detto. بحال شي وحدين تمشي كتسولهم بغيتو تعشاو دابا، هما غيجاوبوك دوك الجماعة اللي جالسين في واحد البلاصة غيقولوا لك نو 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 اون بو بيو تاردي. تتقول لهم اوكي، اش قالوا لك؟ قالك لا بلاتي واحد شويه ان بو بلي تار. انت كتجي لعند السيد اللي مكلف بالوليمه ولا بالجلسه كتقول له انو ديتو اون بو بيو تاردي. اذا قالوا من دابا من بعد واحد شويه عاد نتعشاو، انو ديتو اون بو بيو تاردي، واحد شويه من بعد. داكوغ، ولا من بعد واحد شويه. داكوغ، اذا هنا باش تفهموا الفيربو افيري في الحاضر، في البريزنتي. الحاضر هو البريزنتي. ايو هو، تو اي، هو وهي lui lei ha، noi abbiamo، voi avete، loro essi يعني هم هن hanno. داكوغ، إذن la scelta dall'ausiliare corretto per formare i tempi composti è complicata e non esistono categorizzazioni nette. إذن هنا اش يقولوا لنا هاد الناس؟ ديك الاختيار ديال لوكسيليار اللي هو كوريكت اوكسيليار، يعني لوكسيليار اللي هو اما افيري ولا اسيري اللي هو صحيح، باش تكون لي طون كومبوزي. دوك يعني في الصرف وفي التحويل، يعني في الكونجوغيزون، دوك لي طون اللي هما كومبوزي اللي تيكونوا مركبين، الازمنه المركبه، الحاضر، الماضي، المستقبل، لامبارفي، لامبيرفيتو، الباساتو ريموتو، التراباساتو. هادشي غنشوفوه من بعد. قال لكم هنا سيدي راه معقده. و اي نون ايزيستونو كاتيغوريزاسيوني نيت، ما كاينينش دي كارا، يعني ما كاينينش واحد شي حوايج اللي يعني صياغ معينه اللي تتبع وكتحدد امتى نستعمل افوار، امتى نستعمل الاتر بواحد الشكل واضح. اذا لماذا قالوا لنا هكا؟ نردوا البال حنايا نكونوا يعني نكونوا في المستوى اللي نكونوا كندرسوا. اذا هنا in generale possiamo dire che i verbi transitivi utilizzano come ausiliare il verbo avere. ها راه يلا قلتها لكم في ذاك الدرس، ها هي جات هنا دابا. باغ كوانسيدونس، لانني انا ما كان هادشي كنلحق وكندخل وكنبدا ما كنبقاش نوجد من قبل، لان هادشي واجد. قالك اون جينيرال نقدروا نقولوا بان دوك لي فيربي اللي شفنا في ذاك الدرس ديال اي فيربي ترانزيتيفي
ها هو تعاود هنا بالنسبة لي فيربي ترانزيتيفي اوتيليزانو كومي اوزيلياري الفيربو افيري، يعني ديما هادوك لي فيرب اللي شفنا داك الدرس ترانزيتيفي اللي تيعبروا لنا على واحد لاكسيون ولا على واحد لا ترانزيتيفيتا تيستعملوا الفيربو افيري اللي هو قلنا او اي abbiamo avete hanno. Example: ho cantato una canzone. ho cantato una canzone. إذا هنا كاينة لرديتو البال كاينة واحد لا ترانزيتيفيتا. cantato كاينة لاكسيون أنا غنيت أغنية. I verbi riflessivi e i verbi impersonali utilizzano i verbi essere. Par contre les verbes اللي هما تيكونوا ريفليسيفي اللي وريتكم داك النهار هي اللي فيهم ديك مي تي سي تشي في سي قبل من الفيرب وتنتهي والفيرب تنتهي في الاخر باس اي. كان مانجارسي لافارسي سفيليارسي سبوستارسي. ديما ديك سي في الاخر تتعني فيربو ريفليسيفو باش تعقلوا. قالك سيدي هادوك هما لي فيرب امبيرسونيل اللي هما امبيرسونالي تيستعملوا الفيربو اسري. اكزامبل: مي سونو لافاتو، وهذه راه شفناها في داك الدرس ديال اعتقد السادس. مي سونو لافاتو دوشت ولا غسلت. انا يعني مي تتعني انا. تراجعوا شويه هادشي غيجيكم جد سهل. إذا إخواني أخواتي نكتفي بهذا القدر. أضرب لكم موعدا إن شاء الله في الحلقة المقبلة لنكمل نفس الدرس الجزء الثاني منه. كان معكم الخبير الدولي في التنمية الذاتية وأستاذ اللغة الإيطالية الأستاذ عبد الخالق. شكرا لكم جميعا.